السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اخواتي في الله، معكم ايوب، كنقدم لكم فيديو جديد طلبوه مني الاخوات في المحترفات الرندا، في المجموعه ديالنا محترفات الرندا مع ايوب. فغادي نصور لكم هذا النهار فيديو هذاك موديل متداول في هذا في الرندا. غير هي شنو هذا الموديل، زايدين عليه العقيدات. فديك الطريقه ديال العقيدات هي اللي خلاته شويه صعيب، ما هو الموديل سهل بزاف، غير العقيدات هي اللي صعباته. فكيجي سامبل، كيجي زوين نفس الطريقه، ولكن بالعقيدات هو صعب شويه. غادي نطبقوا لكم هذا النهار ان شاء الله بالعقيدات. غادي تفتحي بطبيعه الحال، هذه راه غير طرف ديال الثوب باش نكونوا متفاهمين على حساب تنسيق الالوان وداك الشيء. راه غير طرف ديال الثوب وصافي. نطبق لكم فيه الفكره وصافي، ماشي ديال بصح. على حساب الهبطه كما قلت لكم، انا غادي نبدا بثلاثه باش تعطيني الوسع، ولكن نتوما الهبطه غادي تبداو في البدايه، غادي تبداو بالعدد ديال الغراس اللي بغيتو. عندي هاد القطعه ديال الثوب مليفه قاصحه ديال الشتويه، ما كتبغيش تدوز لي فيها الابره. غادي ان شاء الله نخدموا واحد العدد ديال الغراس ونبداو في التطبيق ديالنا ديال هذا الموديل بادق التفاصيل ان شاء الله. سمحوا لي على الصبع ديالي راني تحرقت فيه ودايره له سكوتش، ما دايره لوش البيندا باش ما يقيسوليش الماء. هنا غادي نفتحوا واحد العدد ديال الغراس. غادي نفتح انا على 12 غرزه، ولكن الا بغيتي شويه ديال العرض فتحي على اكثر، على 14 ولا على 16 يجي مزيان. على 16 يجي عريض، بصح انا غادي ياخذ لي بزاف ديال الوقت باش نفتح على 16، فغادي نحاول نفتح غير على 12 باش نبين لكم الفكره. وديك الساعه نتوما غادي ديروا الحساب اللي بغيتو، ماشي مشكل. وبالنسبه للاخت اللي كتقول، واحد الاخت جاني واحد الانتقاد اخر، ما تعذبيش راسك وتخدمي الشانتيويات على جوج، خدميهم غير على 3 ولا على 4. انا ما عمري في اي فيديو خدمت شي شانتيو على جوج، كنخدم غير على 3. غير كتبان الخدمه رقيقه فكيتسحاب لك يمكن راني خدمت على جوج. دائما في الشانتيويات كنخدم على 3 وعلى 4 ما كنقدش نخدم به حيت غليظ بزاف، ما مولفاش نخدم به، ما وخاف التطبيق ما نقدش نخدم به. على 3 انا مفضل عندي الخيط على 3، تعجبني الراندا على 3 الشعرات، وف كنخدمها يعني كنخدمها بارتياح وكنخدمها براحه، لانها ما غليظاش ما رقيقاش، يعني مناسبه لجميع الموديلات. الخيط على 3 يعني دائما ما بين البينين، يعني كيكون احسن حاجه. 1 2 3 4 5 6. انا غادي نخدم هنا في هاد الراندا هادي 12 غرزه ونحبس. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة 8 9. مازال عاد أنا بقالي عاد نمشي واحد السطر آخر باش يبان لي الحساب ديالي.
الموديل اللي راني كنطبق لكم ها هو محطوط على الغلاف الفيديو، ها هو محطوط على الفيديو كتشوفوا فيه. والموديلات الاخرين اللي ممكن تخدموا بنفس الطريقه غير انتي ما ديريش العقاد، يعني ما تخليش دوك جوج غرزات في الوسط على حساب العقاد، هما هادوك اللي كتشوفوا فيهم. موديلات زوينه انيقه وراها سهله في الخدمه وبعده الوان، وكتهنيك من ديك المعاوده ديال الزواق مختلفين زوينين، وراهم فيهم اريحيه للمعلمه حيتاش ما كترجعيش موراهم وكتبقاي تزوقي، يعني منه فيه الزواق ديالو كيجي زوين خفيف ظريف وانيق. عاد هذا الموديل هذا ماشي هذا اللي راني نطبق لكم ديال الحبه، هاد النوع ديال الموديلات منين كنديروا لهم السفيفه خدمه المعلم في الجناب، وكنديروا لهم سميتو الكاترفيل ديك الدبانه اللي كتجي هنا في الجناب كتجي زوينه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 مزيان. بقات لي غير سطر، غير هاد السطر هذا اللي غادي نخدم ونبداو نفتحو ان شاء الله في الخدمه ديالنا. غادي نقرب لكم بحال هكا. صافي حنا دابا غادي نحسبوا غادي نتلاقاو عندنا 12 غرزه. هاد الغرزه اللي درت دابا فغادي نخدم هنا 1 2 3 4 5. انا غادي نطلع هاد الرانده ديالي على 5 ديال الغراس، هاد الاسطور هادي غادي نطلعهم على 5 الغراز. الا جاتك نتيا 5 ديال الغراز رقيقه ديري 6 اولا ديري 7، يعني ضربي حسابك 7 من كل جهه ديال الغراز وتزيدي 2 ديال الرانده ديال الحموصه ديال العقاد. الا ما بغيتيش ديري العقاد غادي ديري في النص تماما. الا ما بغيتيش ديري العقاد تطبقي داك الموديل غادي تخدمي مثلا 12 غرزه وتهزي 6 بالنص وتهزي مع اللي من 6، يعني غادي تمشي بالنص نيشان وصافي. هذيك ساهله. هذه منين فيها العقاد شويه، منين فيها في الوسط العقاد شويه فيها الخدمه، اما الاخرى ما فيهاش كاع الخدمه فساهله كتاخذش كاع الوقت. فمعاد هو كيشرح لكم. هنا كتشوفوا بلا رجعنا 5 ديال الغرزات رانا كنطلعوا فيهم، كنطلعوا في هاد 5 ديال الغرزات هادو وكنزيدوا بطبيعه الحال في الفتحه ديال الفي، كنزيدوا هنايا في الزياده ديال الفي وكنقصوا غرزه منها، بصح ماشي كنطيحوها لا كنخليوها كيتكون لينا هنايا بحال ضريجات. وحنا كنخدموا 5 ديال الغرزه لان ملي كتزيدي في العين هنا كتزيدي في الفي كتولي عندك 6، ولكن انت كتخلي ديك الغرزه في الاخر تما بحال الضريجات. هادي هما على من غادي تشدي الخدمه الماجيه. هكذا نقطع هذا الخيط نركب خيط اخر ونرجع نخلف انا هذا الخيط وشوفي غادي تكملي الخدمه حتى النهايه ديال التقطيعه ديال الفي اولا حتى العدد ديال الاسطور اللي بغيتي ديري، ونرجعوا نحسبوا شحال من الاسطور درنا حيت انا كنقطع الفي في الاول. والا ما بغيتيش تقطعي الفي في الاول يعني حتى تحددي عدد ديال الغرز وتقطعي غادي تحبسي غادي تخدمي هذه المسافه حتى الحد اللي بغيتي، يعني حتى الجهد ديال القياس ديال الطول اللي بغيتي. وانا غادي نحسب لك شحال درت في هذا الشانتيو هذا وتبداي تقطعي الفي ديالك.
المهم انا غادي نخدم هاد الغريزات هادو وغادي نرجع لكم باش نختصروا شويه ونكملوا ان شاء الله. ها هي يا البنات، شوفوا انه انا وصلت للتقطيعه الاخيره ديال الفي ديالي. ها هي نتيا دابا فين توصلي في العدد ديال الغراز؟ انا 1 2 3 4 5 6 7 8 وهذه التاسعه، يعني درت 9 الدرجات. منين توصلي للعدد ديال الغراز اللي بغيتي، العدد يعني الحجم ديال السطر اللي بغيتي تخدمي، انا درت 9 ديال الاسطو، فممكن ديري 10 11 12 في الحدود ديال 12 بركه، ما تطوليش بزاف، من 9 حتى ل 11 12 مزيانه. فدابا غادي تقطعي في ديالك الا ما راهش مقطع لك بحال هكا. حنا عندنا هنا دابا 1 2 3 4 5 ديال الغراس، وغادي تقطعي في ديالك لحد الا مازال ما راكيش مقطعاه. شنو غادي ديري؟ غادي انا مقطعه ديجا صافي، غاديش تبقاي تزيدي الغراس صافي، ما تبقايش تزيدي الغراس بحال هكا. عندي في 5، دابا غادي يكون عندي هنايا 4. ها هي هنا غادي نخدم غير 4، ما غاديش نخدم 5. هذيك الاخيره غادي نخليها ونرجع هنايا، نرجع في الرابعه بحال هكا ونبدا نقص، لان دابا ما بقيتش كنضرب في الفي صافي، بقيت كنطلع في الفي ديالي في الطوق ديالي، فما بقيتش نزيد الغراز، ما بقاوش يتزادوا لي الغراز. داك الربعه اللي داك الخمسه اللي عندي غادي يبقاو هما 5، فانا غادي نبقى نتمشى ونقص بيهم حتى تولي 1 الغرزه بحال هكا، بحال هكا. غادي تبداي تنقصي، يعني انا دابا عندي غير 2 ديال الغرزات. ها هي غادي تبقى لي في الاخر وحده، هنا غادي تبقى لي في الاخر وحده صافي. ها هي غادي نقطع عليها ونقطع الخيط ديالي بحال هكا، وإلا كان عندي الخيط كبير بلا ما نقطعو غادي نرجع نخدم به المره الجايه، ماشي مشكل. هكذا تبعديه شويه، انا كاع تعقد ليا هنايا هكذا بحال هكا، تقطعي بحال هكا تخليه. هي تقطعي وتخليه بحال هكا. غادي تجي لهاد الجهه وتخدمي ديري نفس العمليه، غادي تبداي هنا تضربي تخدمي 5 ديال الغرزات، ترجعي وتمشي معاه بحال هاد الطريقه هادي. نركب الخيط نرجع نوريكم في واحد السطر ولا جوج. ها هي غادي نضرب دابا هنا، ندير معكم هنا غير واحد السطر ولا جوج باش تفهموا، ونمشي بحال هاتي نكمل انايا هاد الخدمه هادي. هاد السطر بحال الجهه الاخرى، هنا غادي تهزي وحده جوج 3 4 5 صافي، بقاو لي تما 2 غرزات. ها هي بقاو لي هنا 2 غرزات، ونرجع في هاد الخمسه ديال الغرزات كيف ما درت هنايا تماما، ونحسب شحال عندي هنا مسطر. منين نبغي نقطع الفي ديالي نحسب شحال وصلت من السطر باش نقطع، باش يجيوني لنفس العدد متساوي من هاد الجهه. فبالنسبه للموديل الاخر اللي قلت لكم ما فيش العقيدات كي كتشوفوا على الشاشه، وداك الموديلات اللي كيكونوا مسرحين، فهذاك ما كتخليش هنا 2 غرزات، فكديري مثلا هنا عندك 10 كديري 5 5 كتقسمي بالنص، كيكون 5 5 متلاصقين. كتخلي غير واحد الغرزه هنايا زايده، ماشي كتقسمي بالنص، كتخلي وحده باش ملي تجي تخدمي السطر الاخر باللون المغاير
كتضربي هنا، كتهزي هذه، كتهزي هنا ضربه، كتهزي هنا ضربه، وكتمشي تبقاي تزيدي في العيون، تزيدي في العيون حتى توصلي 10 الغرزات بحال هذا، وكتبداي عاود تقسمي. يعني راه ساهل بزاف. دابا غادي نرجع في هذا العدد ديال الغراس وغادي نكمل ونرجع لكم. انتما كيف كتلاحظوا ان انا خدمت هاد الجهه هذه بالطريقه اللي خدمنا بها هاد الجهه، او ما كي كتشوفوا راه بحال نفس العدد ديال الغراس. 7 خرجت لي 13 من كل جهه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 من هاد الجهه و13 من هاد الجهه. بحال هكا. فكيف قلت لكم الموديل الا ما بغيتيش ديري له، الا ما بغيتيش ديري له العقاد، الا ما بغيتيش ديروا له العقاد، غادي تخليه هنا غير غرزه وحده، وغادي تشدي تضربي هنا، تهزي هاد الغرزه تضربي هنا، وتولي تهزي 2 تهزي 4 وتولي هنايا غادي تحولوا لك 6، هنايا 8 وهنا 10. منين توصلي هنا 10 ديال الغراز كما درنا هنا، ديري نفس الطريقه اللي درنا دابا. غادي تقسمي عاود هاد الجهه بوحدها وهاد الجهه بوحدها، وتمشي عاود بنفس السيستم على عدد ديال الالوان اللي عندك وعلى عدد ديال الطول ديال في اللي عندك بحال هكا. حنايا دابا هنايا حنا عندنا العقيدات كي غادي نديرو. عاود كاين 3 ديال الطرق باش تخدمي هذا الموديل بالعقيدات. 3 ديال الطرق. اول طريقه انك تخلي هنا 4 ديال الغرزات، كنتمنى تسمعوا الشرح مزيان. تخلي هنا 4 ديال الغراز، غادي تخدمي غرزه تحطي العقده وتخدمي غرزه، يعني غادي تخدمي في العقيدات 2 غرزات وتخلي غرزه على اليمين غرزه على اليسار، وغادي تطلعي ديك السلسله ديال العقاد على طول، غادي تطلعيها بحال هكا على طول على طول الطوق اللي عندك. عاد تخدمي جوانب. وكاين طريقه اخرى انك تخلي 4 ديال الغرزات وتطلعي سلسله على واحد، وتطلعي سلسله على واحد، ومن بعد تخدمي العقيدات، ومن بعد تخدمي هاد الجهه هذه، اولا تخدمي السلسله وتخدمي عليها هاد الجهه، وتخدمي السلسله تخدمي عليها هاد الجهه عاد باش تطلعي العقيدات في الوسط. وكاين الطريقه الثالثه اللي غادي ندير لكم دابا. فغادي ندير لكم هاد الطريقه هذه. غادي تجي هنا، هي كتبان لكم هنا عندنا 1 وهنا عندنا 2. غادي نهز في 2 بحال هكا، ونرجع هنا في الغرزه الاولى بحال هكا، نهز هاد الغرزه هذه 1، نهز 2 لانني انا ما غاديش نخلي العين، ونهز 3 في هاد هكا. شوف بحال هكا. نعاود نهز هنا غرزه، ونهز هنا غرزه، عندي هنا 2 غرزات دابا بحال هكا، ها هي. ونهز هنا، نعاود نهز هنا غرزه. هي اصلا الموديل بهذه الطريقه باش مخدوم، وانا اصلا ما كيعجبنيش ندير اضافات سلسله اولا ضفيره اولا تعقيدات، ما يعجبنيش نديرهم، يعجبني نخدم الموديل حتى انا بهذه الطريقه سلس. ما يعجبنيش ندير انا الاضافات بزاف في الموديل وفي الخدمه. 1 2 3 وغادي نضرب هنايا هكذا في ديك الدريجه فين كنضرب فين كنهز. عاوتاني غادي نرجع نهز هاد الغريزات اللي عندي. فين نحبس ملي تكون عندي 5 الغرزات اللي نحبس بحال هكا. نجيو هنا، نجيو هنا 1 2 3 وها هي الرابعه. كتولي تضربي هنا بحال هكا. نهزو عاود هاد الغراز اللي عندنا هنايا، عندنا 4 ديال الغراز، نهزوه
ونرجعو. منين نكمل هاد الخدمه هادي غادي نشوف شحال فيه الفيديو من دقيقه. الا فيه ساعه راه غادي نقسمو على جوج، الا فيه غير 40 دقيقه راه غادي نخليه لكم جزء واحد. انا دابا راني كنصور مانيش عارفه. مهم هكذا راني ضربت هنا غرزه، 1 2 3 4 5. دابا هنا عندنا هنا السادسه، ها هي شحال عندي هنا 5 ديال الغراز، 1 2 3 4 5. مازال السادسه ما كتحسبش حيتاش بحال الضربه ديال الثوب، بحال اللي كتضربي الضربه ديال الثوب ما كنحسبوهاش. 1 2 3 4. هنا 4 ديال الغرزات اللي عندي هنايا، هي 1 2 3 4. ولكن انا ملي غادي نرجع غادي نهز هاد الغرزه، غادي نكمل حتى ل5. واخا غادي نهز هذيك الغرزه غادي تنقص لي هكذا. شحال عندنا دابا هنايا؟ 1 2 3 4، ها هي 5. دابا حنا عندنا هنا 5 ديال الغرزات. غادي نهز السادسه نضرب في الثوب، عفوا نضرب في ديك الغريزه اللي دايره بحال شكل درجه، ونهز 5 الغرزات ديالي. 1 2 3 4، وهذه هي الخامس. ها هي الخامسه. غادي نرجع نخلي هاد الغرزه هادي ونرجع هناك. هكذا نهزو هاد الغرزه. 1 2 3 4 5 6. منين كنزيدو هنايا غرزه تولي لنا 6، ولكن حنا منين كنرجعو كنهزو غير 5. 2 3 4 5. هاي وكنرجعو، ما كنطيحوش الغرزه ولكن كنخليوها تما كتكون لينا بحال ضريجات، باش منين نرجعو نديرو اللون الاخر كنوليو نضربو فيها بحال هكا. وهاد الخدمه البنات ملي تبغيو تطبقوها ديروها على 2 شعرات حسن، كتجي انيقه. حتى على 3 كتجي مزيانه، ولكن على 3 خصك تعرفي كي ديري تخدميها. خصك تبرمي الخيط مرخي شويه، تيريه مزيان وكيرقاق، كيولي فينو، كيولي مزيان بزاف. يعني الا خدمتي به كيجي زوين. اما باش الا جاتك الخدمه بها غليظه غير برمي على 2. وكنمشيو كنستمروا في العمل ديالنا بحال هاد الطريقه هذه. وكيف درنا لهاد الجهه هذه ملي كنوصلوا هنايا، ملي كنوصلوا لهاد الغرزه هذه، الغرزه البيضاء الاخيره كيكون عندنا 5، وكنبداو نقصوا حتى نديروا نفس الشكل اللي درنا هنايا. ونرجعوا هنايا عاوتاني بنفس الطريقه اللي درت لكم هنا غادي نديروها هنا. نهزو هنا في الثانيه غرزه، نرجعوا نبقاو نبنيو من نوصلوا 5 ديال الغرزات، نقطعوا ونبقاو نزيدو. يعني غادي ندير هاد السطر بهاد الطريقه هنا وهاد السطر منا، ونرجع عاود لكم باش نكملوا التتمه ديال التطبيق. انا مازال مستمره. كيف كتلاحظوا انا خدمت هاد الجهه كيف خدمت معكم الجهه الاولى، وراني خدمت هاد الجهه كيف بديت معكم هاد الجهه هذه وخدمتها بنفس الطريقه. وصلت هنايا هزيت الغرزه الاخيره، كيكون عندي 6 ديال الغرزات، وكنرجع كنقص وحده وكنمشي على نفس المنوال.
كنمشي على نفس المنوال. وبطبيعه الحال هاد الاول كيخصو يكون في اللون ديال الثوب، من الافضل ماشي ضروري يكون في اللون ديال الثوب. من بعد كديري اللون واحد مغاير ولا جوج ولا ثلاثه على حسب شهوتك، وديك الساعه كتولي عاود كديري لون الثوب وكتمشي على بهاد الطريقه هذه باش العقيدات عاود ديريهم حتى هما بلون ديال الثوب يجيو حسن، يجيو بلون الثوب كيجيو زوينين هكذا. حنا دابا غادي نبداو نقصو كيف ما درنا في الاول. وترجعي عاود بنفس الطريقه ديري اللون المغاير الاخر، دير اللون اللي غادي يجي في السطر الاخر وتعاودي بنفس الطريقه. يعني كتمشي دابا درنا حنايا غوز، درنا الزرق، غادي ندير لون الثوب. انا ما عنديش البلو ماري لون الثوب، غادي نبدلو بالكحل. وعاود غادي تولي ديري غوز، ديري الزرق، ديري لون الثوب، تعاودي ديري جوج الوان مختلفه وديري لون الثوب وتمشي بهذه الطريقه هذه. وبطبيعه الحال في الاخر ترجعي تدرسيها. غادي نعاود ندرسها معكم في فيديو سابق، في فيديو لاحق ان شاء الله ندرسوها. نديرو الفتحه ديال العنق راها باينه، كنظن ان الفتحه ديال العنق راها باينه. واللي سقساوني واللي بغاو حتى الطريقه ديال اليدين والكمام غادي نحطها ان شاء الله، نحطها في الفيديو اللي مورا هذا، نحطها ونحطوا الطريقه باش ندرسوا ونخبيو الدقات ديال العيون. حيتاش الدقات ديال الغراس، الدقات ملي كيكونوا في لون مختلف ما كيجيوش في واحد المنظر زوين، فكتدرسيهم بلون الثوب كيجيو زوينين. كتخبي كاع داك الديفويات هادوك. اذا غادي نديرو فيديو ديال الفيديو ديال نقدو نديرو حتى فيديو ديال الفتحه، لان الفتحه ماشي شي حاجه، غادي تمشي بحال هكا وصافي، وفي الاخر تسديها على الغرزه الاخرى كاع. ها حنايا وصافي عاوتاني نقطعو على الغرزه الاخيره، تقطعي وصافي بحال هكا. كتمشي بحال هكا. كيتمشي ليا الشاشه. ها هي لاحظوا هنايا كتجي الدقات في الدقات ما بين اللون واللون متقونين، ما كيجيش الفراغ ولا العيون، كتجي فينيسيون احسن من انك ديري العيون. هي الطريقه ديال العيون سهله، هي انك مباشره من هذا السطر تنقزي لهذا السطر. يعني منين كترجعي في السطر ما كتضربيش هنا جوج المرات، فكتضربي مباشره وكتجي ديري فيها جوج عوينات. ما كتعجبنيش، وهي اصلا الطريقه ديالها هكا احسن كما شفتوا. نشوف انا واش ماشي خيط في الكحل. هاني بالما واحد اللون. كيف ما قلت لكم تبداو بلون الثوب من الافضل، وديك الساعه باش تهودوا الهبطه والعقد يكونوا بلون الثوب تكون زوينه. وديك الساعه ديروا الالوان اللي كنتو بغيتو. في هاد الموديلات بالضبط من الافضل انكم تشريو السبنيه او لا تعتمدوا على تناسق الالوان اللي راها معروفه ومتداوله وتاخذوا منها الالوان ديالكم. شوف دابا منين غادي نزيدوا لون اخر غادي نديروا نفس الطريقه اللي درنا في الاول. كي قلت لكم العين الا بغيتو ديروها بالعيون، يعني هنا ديروها بالعيون، هنا ما كتضربيش، هنا كتضربي مباشره فوق هذه، كتضربي مباشره فوق هذه. هاد الغرزه هذه اللي عاليه شويه اللي كنا كنقزو كتولي تضربي فيها جوج عيون وتهزي هنايا. انا كنضرب هنا، كنضرب فوقها بحال هكا، وكنولي نضرب هنايا باش ما نكونش هذيك العين، وهذه تزيريها. وديك الساعه تهزي الغرزه ديالك. هنا انا خليت الكحل الاخر باش ما لانه الغرزه ديالو ما كتبانش، باش تكونوا نتوما عارفين الخدمه. علاش ما بغيتش نبدا بلون الثوب؟
بحال هكذا وصافي. كتستمري كديري دوك الدريجات اللي كنتي كتبغيتي ديري. الكحل ما جاش معاها حيت بطبيعه الحال لا علاقه لا علاقه مع ماشي لون الثوب، وغير بغيت ندير لكم لون غامق على حساب الثوب بلو ماري، ولكن انا ما عنديش كاع في الدار البلو ماري، ما لقيتش ندير الحرير في البلو ماري. هذا هو الموجود اللي عندي، لقيت عندي غير هاد الالوان اللي موجوده. هكذا نخدمو نوصلو 6 ديال الغرزات وصافي نحبسو ونقطعو ونبقاو مستمرين في العمل ديالنا. ومن بعد بكثرة ما كحل ما بقاوش يبانوا لي حتى انا العيون. الكحل صعيب في الخدمه بزاف، صعيب لواحد الدرجه كبيره، انا كنخدموه غير في النهار ما كنخدموهش في الليل، وان الثمن ديالو هو كيكون شويه زايد، ومع عساك عاد فين تخدموا على 2 شهرات فما يبان لكش كاع. واحد جوج 3 4 5 6 صافي. هنا تحبسي هنا تحبسي وتبداي تنقصي 1 2 3 4 وغادي تهزي هنا 5. لا هنا خص يكون عندي انا في هاد السطر 5 كامله. 1 2 3 4 5 6. كتهزي 6 وصافي. عاوتاني كنحبسو هنا ونهزو 1 2 3 4 5. منين كنهزو هاد الخمسه هادي كنرجعو صافي وكنحطو نخليو هاديك في ابار. تما الغرزه السادسه كنخليوها وكنرجعو رانا على نفس المنوال بلا ما نعاودو مره اخرى. كنظن راه مفهوم. دابا غادي ديري الحبه وصافي. غادي ندير معكم واحد الحبه باش نختمو ان شاء الله. هكذا بلا ما نزيد عاد نكمل نخدم بهذا الكحل هذا. هي كيف كتجي وكتمشي على نفس المنوال حتى تكملي الخدمه ديالك. عاد باش ترجعي ديري الحموصه اولا العقيدات اولا الفراكه اولا الحبه يعني الاسماء تختلف والنتيجه واحده. عقيدات ديال الرنده، عقيدات ديال الرنده بطبيعه الحال راكي كتعرفيهم، وانا خليت لهم غير 2 غرزات. بغيتي ديريهم على 3 تخلي لهم 3 الغرزات، بغيتي ديريهم على 4 تخلي لهم 4 الغرزات، على حساب شحال على من بغيتي تطلعيهم. ها هي هزو هاد 2 غرزات ديالنا باش يبانوا لنا بحال هكا وصافي. نخدموا هاد 2 غريزات ديالنا هنا نرجعوا في هاد 2 غرزات باش نخدموا الحموصه ديالنا. وإلا لاحظتوا ان الحموصه متباعده ماشي متقاربه، ومن الافضل انها تكون متباعده. خدموا 4 ديال الاسطر اولا 5 صافي نقلبوا. هيا
ونقلبوها بحال هكا. كتهزي الغرزه المقابله ليها باش ما تبوقلكش الخدمه وانتي خدامه. ممكن انه الا شتي الخدمه بغات تبوق لك كتنقزي غرزه، ما كتمشيش مترتبه مع الرانده، كتنقزي غرزه ولكن كتنقزيها من كل جهه. دابا حنا كنهزو غرزه غرزه غرزه، ولكن الا بانت لك كتبوق ما تهزيش غرزه، نقزي وحده وهزي الاخرى، ولكن حتى هنا نقزي وحده وهزي الاخرى باش ملي تلاقي كيجي الزرق مع الزرق، غوز مع غوز، كحل مع كحل، يعني يجيك الالوان مقادين، ما تجيش وحده طالعه على وحده. تردي البال مزيان، الا بانت لك وحده طالعه وحده هابطه، واحد الجهه نقزي فيها غرزه، واحد الجهه ما تنقزيش فيها، صافي كتقاد. هنا غادي تمشي جوج ديال الاسطور خاويين، عاد باش ديري حبه اخرى اولا عقيده اخرى هكذا. بحال هكا ديروا جوج غريزات اخرين. كنديروا جوج سطورة اخرين، ها هما درنا جوج سطورة، مشينا وجينا هكذا. ها هي ديك الساعه كنهزو فيها الحبه باش تكون واحد ليسباس بين الحموصه والحموصه وتجيك خفيفه دغيا تمشى. ما بغيتيش تخلي غير سطر، خلي غير سطر. بغيتي تخلي جوج سطور، خلي جوج سطور. ما بغيتيش كاع تخلي سطوره بين الحبه والحبه ديريها هاد العقيدات ديريهم ملاصقين، ماشي مشكل. يعني انت وجهدك على بغيتي ديريهم، هما معروفين كياخذوا الوقت. هادي راها غير 3 ديال الاسطول، نزيد وحده باش تكون 4. بحال هكا وصافي. ها هي كيف كتلاحظوا ان هنا بقات لي غير غرزه في الزرق. غادي نشوف هنا شحال بقات لي. هنا ضربت غرزه وبقات غرزه، حتى هنا بقات جوج غرزات. غادي نضرب دابا وحده وتبقى وحده، يعني راها مزيانه قد. لو كان بقات لي مثلا هنا 3 الغرزات وهنا غير غرزه، كنقز وحده، نقز وحده باش يجيوني مقادين، يجي الزرق عند الزرق، يجيو نفس اللون مقادين. ما ديريش داك الديكالاج، واحد طويل واحد قصير. حاولي ضروري كيجيو متقادين. دابا راني درت الغرزه الاخيره في الازرق، غادي نهز هاد الغريزات، غادي تكون عندي هنا الغرزه الاخيره في الازرق بحال هكا، وتستمري في العمل بهذه الطريقه على طول الطوق ديالك. كنتمنى الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.